تعرف ان جمهور وانا موجوده. اتفضل الانترو بتاعتك. تعرف مين اكتر جمهور مخلص في الدوري الانجليزي؟ مخلص ايه بس؟ اسمها لويل. لو ما تعرفش تعال اقول لك. وينتهي اللقاء بهزيمة نادي الزمالك، وكده علينا لازم يكسب. ما تزعليش يا منى، تتعود الماتش الجاي. أزعل؟ بالعكس، أنا بفرح لما الزمالك يخسر، عشان الخسارة دي هي اللي بتخليني أتعلق بيه أكتر، بتخليني أهتف وأشجعه أكتر لحد ما يرجع ويفوق ويفرحني تاني. في موسم 2017-2018 كريستال بالاس عمل أسوأ بداية ليه في الدوري الانجليزي، 7 ماتشات ما جابش ولا جون، خسرهم كلهم. لكن في وسط كل ده كان في واحد اسمه منتر، مشجع بسيط بيحب كريستال بالاس من هو طفل، بس ما كانش بيشجع الفريق عشان بيكسب، كان بيشجعه عشان كان جزء من حياته. منتر ملف ورا الفريق جوه وبره 641 مينتس من غير ولا جول، بس هو مستمر واقف في المدرج. منتر بيقول انا كنت رايح المدرج مش علشان اتسلى، انا كنت رايح كاني رايح الشغل، شغلي اني اجدد الامل، اشجعهم لحد ما يجي اول جول، مش عشان نكسب بس عشان نحس ان احنا لسه عايشين. ويجي يوم السبت 14 اكتوبر كريستال بالاس ضد تشيلسي، والمعجزه بتحصل، مش بس جابوا جول، لا كسبوا تشيلسي 2-1. منترم بيحكي لما شفت الفرحه على وشوش الناس عرفت اني اديت رسالتي، كنت ناسي يعني ايه فرح، يعني ايه جول، بس اللحظه دي خلتني انسى كل التعب. لكن ليه واحد زي منترم يعمل كده؟ ليه ممكن واحد يشجع فريق خسران؟ ليه يضحي بوقته ومجهوده وفلوسه؟ ليه يشجع فريق بيخسر اكتر ما بيكسب؟ ليه؟ معلش يا جماعه، منا بس متاثره شويه، بس ليه حد ممكن يعمل في نفسه كده؟ عشان جمهور لويل. الدكتوره مارسا ميوسن باحثه في جامعه اوكسفورد حاولت تجاوب على السؤال ده، وعملت دراسه على 750 مشجع من انديه الدوري الانجليزي، وسالتهم سؤال واحد بس: ممكن تضحي بنفسك عشان تنقذ 5 صحابك من المشجعين واقفين قدام قطر هيدوسهم؟ والاجابه كانت ان 34% من جمهور كريستال بالاس كانوا اكتر من اي جمهور تاني في الدوري الانجليزي وافقوا ان هم ينقذوا صحابهم. وجه في اخر ترتيب التجربه جمهور ارسنال ومانشستر يونايتد ومانشستر سيتي وتشيلسي، وده بسبب المعاناه هي اللي بتخلق الترابط الحقيقي، ساعات الخساره بتبقى اقوى من الفوز في بناء المجتمع. من الاخر المعاناه هي اللي بتخلق المشجع الحقيقي.